في ذكرى وفاة عمارة النجوم تجذب سمير صبري لعالم الفن. يعتبر الفنان الراحل سمير صبري أحد أشهر نجوم الوسط الفني الذين ظهروا في أواخر خمسينات القرن الماضي، وتصادف الذكرى السنوية الثالثة لوفاة سمير صبري اليوم الثلاثاء، حيث أنه توفي في 20 مايو سنة 2022. وعلى مدار 63 عام قدم سمير صبري العديد من الأعمال ما بين السينما والمسرح والدراما، فضلا عن تقديم البرنامج التلفزيوني. انفصل والد سمير صبري عن والدته عندما كان في التاسعة من عمره، وبعدها انتقل مع والده إلى القاهرة ليسكن في عمارة النجوم، وكان هذا الانتقال بمثابة نقطة تحول كبيرة في حياته وبداية انطلاقته الفنية. وعندما انتقل سمير صبري إلى هذه العمارة التي يسكنها كبار النجوم، منهم الراحل العندليب عبد الحليم حافظ وفاتن حمامة ولبنى عبد العزيز وآخرون، وتعرف سمير صبري على العندليب عن طريق ادعاء أن طفل أمريكي الجنسية يدعى بيتر، وذلك على مدار عام كامل. بموجب هذا الادعاء استطاع سمير صبري الحصول على عدد من الاسطوانات والصور الموقعة من العندليب إلى الطفل بيتر. عمل سمير صبري في بدايته مذيعا في الإذاعة الإنجليزية، حيث قدم العديد من البرامج، منها ما يطلبه المستمعون باللغة الإنجليزية، كما قدم عدد من البرامج في التلفزيون المصري منها النادي الدولي وهذا المساء، وحقق كل منهما نجاحا كبيرا وقتها. وبعدما اكتشف العندليب كذب سمير صبري وعرف انه نجل جاره اللواء جلال صبري، اصبح اصدقاء منذ ذلك الحين. وذات يوم طلب سمير صبري من العندليب ان يحضر تصوير مشهد اغنية بحلم بيك من فيلمه حكاية حب، والذي ادى بطولته وقتها، وروى ان هذه المرة كانت اول وقوف له امام الكاميرا. اتوفى سمير صبري في 20 مايو 2022، ودخل احد فنادق القاهرة بعد صراع مع امراض قلب، عن عمر ناز 85 عام، تاركا إرثا فنيا كبيرا من الأعمال السينمائية والتلفزيونية، فضلا عن عمله بالإذاعة والتلفزيون.